السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. إن شاء الله النهاردة هكلمكم على موضوع وصلات غسالة الأطباق بيكم أو أي غسالة أطباق هتركبوها عندكم. أولا كده لازم تكوني مجهزة، جايبة سباك وعامل لك مكان لوصلة الصرف ومكان حنفية المية عشان ايه الغسالة. ده شكل ظهر الغسالة، ده ظهر الغسالة تماما. هنا الفتحتين اللي تحت ده مكان خرطوم المية اللي هو بيسحب المية من الحنفية يدخلها جوه الغسالة عشان تغسل وتشطف وهكذا. وده خرطوم الصرف، شايفين مكانه؟ ده خرطوم الصرف. شايفين الارتفاع؟ خرطوم الصرف لازم يكون مرتفع زي ما انتوا شايفين كده. بيبقى فيها هنا الجزء البلاستيك ده بيجي معاها وبيتركب فيها هنا، وانتي بقى بتركبيه هنا في اي حلقة من حلقات ظهر الغسالة من ورا، هتلاقي فيها فتحات زي كده بتركبيها فيها بسلك زي كده. تمام. المفروض ان وصلة الصرف دي تكون بحد ادنى ارتفاع 60 سنتي، ارتفاع 60 سنتي مش اقل من كده، وبحد اقصى ارتفاع 100 سنتي. احنا خلينا في الوسط وخليه ارتفاعها 60 سنتي، ما يبقاش اقل من 60 سنتي. تمام. وحنفية المية هنا عالية اهي، مرتفعة اهي زي ما انتوا شايفين. طيب لو حد عنده وصلة الحنفية بتاعت المية مش فوق، مش عالية كده، مش جنب الحوض، مش في مساواة الحوض كده، في ناس بتعملها من تحت، بتبقى تقريبا جنب وصلة الصرف، مفيش مشكلة، بس تكون عالية. او في الحالة دي انتوا ممكن ترفعوا الخرطوم، يعني يكون الخرطوم ده كده، الخرطوم ده هنرفعه لفوق، هنرفعه كده وقتها، وهنمسكه برضو في الغسالة، هيرتفع كده ويتمسك برضو فين؟ في الغسالة. تمام، هيكون مرفوع كده عشان الصرف يبقى، عشان دخول المية للغسالة يبقى كويس، ما يحصلش فيه عسر في دخول المية للغسالة، او الغسالة ما تشتغلش. طبعا اللي بيعمل الحاجات دي السباك هو اللي بيعمل مكان للصرف غسالة ومكان لحنفية الغسالة، ويعمل الحنفية حنفية مية ساقعة، ما يعملهاش حنفية سخنة، لان اصلا ده مكتوب على فكرة في الكتالوج، لان اصلا الغسالة بتسخن المية من نفسها، مش بتحتاج وصلة حنفية سخنة، يبقى تعملها على حنفية الساقعة، على المية الساقعة. وزي ما قلت ارتفاع خرطوم الصرف لازم يكون مرتفع، مش اقل من 60 سنتي ارتفاع، علشان لو اقل من 60 سنتي في الارتفاع والخرطوم نازل في الارض كده، هتصرف المية على طول، مش هتغسل ولا هتشطف ولا اي حاجة، هتفضل تصرف في المية على طول والبرامج مش هتشتغل. دي حاجة. ثانيا اللي حابب يحط الغسالة نفسها على قاعدة زي كده مفيش مشكلة، بس اهم حاجة تكون القاعدة مستوية، يعني في مستوى كويس، مش مايلة ولا فيها اي اعوجاج. اللي حابب يحطها على الارض مباشرة برضو ما فيهاش اي مشكلة، بس اهم حاجة ما نحطش الغسالة على سجادة او موكيت او فلين، ما ينفعش. طيب بالنسبة للغسالة من جوه، طبعا زي ما انا شرحت لكم قبل كده في الفيديو اللي فات شرح الغسالة، في حاجات مهمة هقولها. اولا الرف الاول بتاع الاطباق والسلاطين الصغيرة او الكوبايات لازم تبقى كلها محطوطة بالشكل ده، كلها كده نايمة كده، ما ينفعش الكوبايات تتحط كده. ده مبدئيا في كله، كوبايات او اطباق زي كده، سلاطين زي كده بتاعت الشوربه، بولات الشوربه والحاجات دي تبقى كده بالشكل ده. تمام. عشان تنضف اكتر، لو حطيتيها من فوق هتملى ميه ومش هتنضف. حبيتي بقى هنا ممكن تحطي كمان ادوات الغرف، معالق الغرف هنا تبقى محطوطه فوق، يعني مثلا زي كده، زي دي كده تتحط كده،
لانها هتبقى كبيره انها تتحط في سله المعالق اللي تحت، هتبقى نايمه كده ما تبقاش كده. دي حاجه. هنا ما شاء الله حجم الغساله كبير، فبياخد حله كبيره او حلتين جنب بعض، حله كبيره وحله صغيره او وسط زي ما انتم شايفين. في حاجه مهمه لازم نعرفها، سله المعالق والشوك زي بتتحط كده والسكاكين بتتحط معاها. السكاكين يا جماعه لازم تبقى كده نازله لتحت، سن السكينه نازل لتحت، ما ينفعش تبقى نحطها كده كده، غلط. ده مكتوب في الكتالوج يعني غلط ان احنا نحط السكاكين بالشكل ده، لازم تبقى كده، دي اهم حاجه. انما المعالق والشوك بتبقى فوق كده، تبقى دي طريقه وضعها. والاطباق كذلك كلها كده في صف كده جنب بعض. ما ينفعش تحطي بقى يعني، ما ينفعش تعكسي تحطي الاطباق عكس تنيميها كده، لا لازم تكون واقفه كلها في مكان الرشاقه بتاعتها. وكذلك الحلل برضو تكون نايمه بالمنظر ده. وغطيان الحلل بتبقى برضو نفس الحكايه واقفه كده عشان تضمني نظافه كويسه للغساله. وعامه ما شاء الله الغساله ما شاء الله الله اكبر تنظيفها ممتاز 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 في كل حاجه، يعني ده غسيل نظيف اهو. كذلك هنا بتطلع الحاجه ما شاء الله عليها لا غبار، مش محتاجه تعيدي عليها خالص، مفيش اي اعاده ولا اي حاجه. طيب في ناس بيشتكوا ان الغساله بتبقى ليها ريحه، يبقى ليها ريحه وحشه. طب ايه السبب؟ السبب انك انت لما بتغسلي والغساله بتخلص بتفضلي قافله الغساله كده، لا ما تفضليش قافلاها طول الوقت، اكبر غلط. تفتحي الغساله بعد ما تخلص البرنامج بتاعها وتسيبيها بالمنظر ده، تجيبي الرف ده كده وتسنديه على باب الغساله ويفضل ثابت لحد لما خالص ما يبقاش فيها اي بخار او ميه او اي حاجه. انت كده بتهوي الغساله وفي نفس الوقت ما تضمني ان ما فيش اي ريحه وحشه تطلع في الغساله او تكون في الغساله. طب فرضنا في ريحه وعايزه تعملها وعايزه تغيرها او تشيلها، مش عايزه تبقى موجوده، هتعملي ايه؟ هتجيبي كوبايه خل وهتشغلي الغساله وهي فاضيه ما فيهاش اي اطباق او اي حاجه، على اي برنامج او برنامج وسط مدته وسط، وهتحطي الخل في ارضيه الغساله. بس الاول تشغلي البرنامج بحيث ان هو يصرف الميه زي اي غساله لما بتشتغل الاول بتصرف اي بقايا ميه فيها. وبعدين تفتحي الغساله تحطي فيها كوبايه الخل وتسيبيها تشتغل، هتنضف لك الغساله وهتعقمها وهتبقى زي الفل. في كمان منظف مخصص للروايح واي ترسبات واي حاجه مش نظيفه في الغساله من فانيش، هتلاقوه في السوبر ماركت، في اي سوبر ماركت هتلاقوه. هو انا ما جبتوش ما جربتوش بصراحه، لان الحمد لله ما عنديش موضوع الريحه دوت خالص، لان زي ما بعمل الخطوات اللي انا بقول لكم عليها دي. طيب امتى اعمل موضوع الخل ده برضو؟ لما الاقي في ترسبات جيريه في الغساله، في حاجات مجيره او في الاطباق او في الكوبايات اقصد، او اي حاجه ازاز، تعملي دوره الخل دي. طيب ايه كمان؟ احيانا درجه الملمع بتكون هي المفروض على 3، احيانا بتلاقي من حاجه مجيره، ممكن يكون من الملح او ممكن يكون ان مؤشر الزيت او الملمع ده محتاج يكون على 4، محتاج تعمليه على 4 مش 3 عشان ينظف افضل، عشان ينظف لك افضل، او ان هو يشطف لك الحاجه بطريقه افضل. تمام، دي حاجه. في حاجه كمان لازم نهتم بتنظيف صفايه الغساله كل اسبوع او اسبوعين بالكتير قوي، لان ممكن يبقى فيها بقايا اكل مترسبه فيها، فلازم تحتاج انها تتنظف كل اسبوعين بالكتير خالص، وده هيساعدك ان الغساله تفضل نظيفه باستمرار وما يبقاش فيها اي روايح او اي حاجه. في حاجه كمان ما قلتلكوش عليها او نسيت اقول لكم عليها، بالنسبه للرف الفوقاني ده، هنا هتلاقي عندكم في مجرى بيتحط عليها الرف، بيمشي الرف فيها. المجرى ده بصوا شايفين دي بتتفتح، دي كده بتتفتح،
من الناحيتين. تمام. طيب ايه فايدة فتحة المجرى دي؟ فتحة المجرى دي بيخليكي انك ممكن تشيلي الرف عشان ترفعيه فوق او تنزليه تحت، تنزلي مستواه، يعني يفضل في المستوى ده، يا تنزليه او تطلعيه فوق. ازاي؟ هوريكم. في غسالات كتير، الموضوع ده في غسالات كتير اهو زي ما انتم شايفين كده. خلينا اوريها لكم واحده واحده. شايفين المجرى المفروض كده اهو مقفول كده، قافل عليه. هنفتحها كده المجرى هيطلع، العجله بتاعته هتطلع بره المجرى اهي. في الحاله دي هتشيلي الرف كله، هتكملي باقي الرف، وممكن ترفعيها لفوق فوق المجرى او تحت. ترفعيها فوق المجرى يا تحت المجرى، علشان انتي عايزه مثلا حبيتي ان ارتفاع الرف الفوقاني يكون عالي عشان تقدري تحطي الحلل ما تخبطش في المروحه، يبقى انتي هترفعي الرف ده لفوق. مش عايزاه يكون عالي، هتنزليه ايه لتحت شويه عن طريق موضوع المجرى ده. هتلاقوه في غسالات كتير، ودي حاجه حلوه جدا، حاجه كويسه جدا في الموضوع ده. لاني قابلت ناس كتير عندهم الرف نازل لتحت، وبالتالي خبط في الاطباق الكبيره وكانت مشكله. فانا حلت لهم المشكله ان انا رفعت لهم الرف الفوقاني لفوق، رفعته لهم لفوق بدل ما كان نازل لتحت، رفعته لفوق. فخلوا بالكم من النقطه دي، ومهمه عشانكم. يا رب ان شاء الله اكون افدتكم بالفيديو ده مع غساله بيكو، وربنا يكرم الجميع يا رب. كلكم يكونوا عندكم غسالات اطباق ان شاء الله تتهنوا بيها. شكرا ليكم.